سبونسر فيديو اليوم محل إحسان دانا. فقبل أبلش الفيديو اليوم أسوي تغطية سريعة على المحل، أوريكم شنو المنتجات اللي يوفرها. وهو محل مختص بداخلية السيارات، تنجيد، تغيير لون الداخلية، خشب، كربون فايبر، اللي تبيه. بسوي لكم تغطية سريعة وإن شاء الله نبلش فيديونا. عندنا هذا الرينج روفر فيلر، كان من داخل لونه أسود، ومثل ما انتم شايفين خلوا داخليته حمراء. صاحب السيارة اختار انه يكون الجلد اللي فيها طبيعي. الجلد الطبيعي اغلى، بس ان صاحب السيارة بغى انه يكون الكواليتي عالي فاختار جلد طبيعي. يصير تختار جلد صناعي، وفي جلد يكون مخلوط يعني بين الصناعي والطبيعي، على حسب انت اللي تبيه وميزانيتك. شوفوا شكل الإضاءة بالمحل مو يعني قوية، بس احاول اوريكم. حتى ريحة الجلد، الجلد فيه ريحة نفس اللي لما تشتري سيارة من وكالة فيها ريحة جلد، هذا نفس الشيء فيها لأنه جلد طبيعي. أوريكم الصف الثاني. وفي هذا اللكزس، غيروا لونه، ما غيروا بالكامل للحين، بس الحين جاري تغيير لونه من اللون الأبيض الصدفي إلى الأسود المطفي. وفي عندهم ستيكر مطفي، يعني الحين سيارة بيضة تحط عليها حماية مطفية، تصير يعني يصير لونها مطفي على لون الوكالة. يعني أي لون كانت سيارتك تحط عليها حماية مطفية وتصير مطفية.
مساكم الله بالخير والله يعطيكم العافية. اللي جديد بالقناة أعرفكم نفسي أخوكم عمر الرضوان، واليوم عندنا تجربة فورد رابتر ورام ريبل. أوريكم السيارات. الرابتر 2018 قمارة ونص بس الفول اوبشن. هذا اللي قدرنا نحصله. اجتهدنا ان نحصل قمرتين، حاليا ما توفر عندنا، وكان ودنا ب 2019 ان في بعض التغييرات بالمعاونات. وهذا الرام ريبل 2019 تو طالع من الوكالة. هذا الفول اوبشن. الفول اوبشن يصير فيه بانوراما اكثر من العادي يعني، ويكون فيه شاشة 12 انش وسماعات هارمان كاردن. هذه داخلية السيارة، تصير باللون الأحمر، أحمر وأسود. عزكم الله سجادات تيرابل، وأنا أفضل هالشيء هذا بالوانيتات. عندك هني الطبلون في خياطة وجلد، وعندك هني درج. أماكن التخزين بالرام وايد، عندك درج هني، عندك بالباب، وعندك هني. عندك بعد أدراج بالصوبين هني وهني من تحت، والمكان هذا والدرج من داخل. وهذه تتحرك القطعة اللي فوق. وعندك هني يعني أماكن التخزين بالرام ما تخلص حق اللي أغراضه تكون وايد. هذه كشناتها، وكشناتها جدا مريحة. الخياطة تصير باللون الأبيض والأحمر. هذه الشاشة 12 انش. من بين المنافسين هي أعلى يعني مواصفات من ناحية الشاشة يعني الأوبشن. ما في وانيت أو سيارة أمريكية مثلا بنفس حجم الشاشة هذه. الباب الخلفي. عندكم هني ميزة وايد حلوة، في مكان تخزن فيه أغراض تحت، وهذه تطلع تقدر تطلعها يعني إذا حطيت فيها ماي ولا شيء، يعني ثلج مثلا، حطيت فيها بيبسي شغلات، ممكن إنك تطلعها. في وحدة الصوب الثاني بعد وكبيرة، المساحة اللي هني كبيرة، الكراسي اللي ورا مريحة. وبالرام في ميزة مو موجودة بالوانتات الثانية، ان الكشن اللي ورا ممكن انك تسدحها شوي، يرجع من هني ومن ورا يرجع. عندك مكيف بالنص صوبين، عندك مخارج يو اس بي تايب سي والعاديين، ومخرج كهرباء، اماكن الاكواب، وفي هني ورا اكواب، وعندك اماكن تخزين اضافية بالباب. القعدة بالخلف مريحة. ما راح نقارن السيارتين من ناحية المساحة لان هذيك قمارة ونص، بس بتكلم عن الرام يعني. عندك سماعات فوق هارمان كاردن، عندك بالبيبان بالطبلون. ندخل صوب السايق اوريكم بعض المواصفات. عندكم من جهة السايق شاشة 7 انش بين العدادات، شاشة معلومات، وتحكم سكان، الصوت والتغيير الإذاعة والأمور هذه من ورا. وعندك تبترونك هني، والجير فر 8 غيار زد اف، 4 ويل درايف، وفي ديفلوك خلفي، في مخارج تايب سي ويو اس بي، ومنفذ كهرباء، سي دي تشينجر هني. وهذه يعني المواصفات الأساسية اللي بالسيارة، وبنجرب تجربة القيادة هي اللي بالنسبة لي مهمة، وأقول لكم رأيي فيها ورأيي بالرابتر بنفس الوقت بعد. مواصفات المحرك 8 سلندر 5.7 395 حصان مع ناقل سرعة 8 سرعات، 4 ويل درايف، معاونات هيئة بلستين، فيها ديفلوك خلفي. 6 سلندر 3.5 توين تيربو 450 حصان، 10 غيار، 4 ويل درايف ومعاونات فوكس، وفيها ديفلوك خلفي أيضا. هذه عليها بعض التعديلات، عليها رنجات كي ام سي من محل سامكو، هو شكلها صاحب السيارة مغيرهم. بنتكلم عن السيارة من داخل شوي. ما راح نقدر نقارن المساحات لأن هذه قمارة ونص. الفول اوبشن بالقمرتين يصير بانوراما بعد، بس هذه لأنها قمارة ونص ففيها فتحة. أوريكم من داخل. فيها شاشة بين العدادات، شاشة معلومات، فيها تحكم سكان، كروز كنترول، ترفع الصوت، الفويس كوماند. عندك الكربون فايبر، والشاشة مو نفس حجم شاشة الريبل، هذه 8 انش. وعندك ساوند سيستم بانج اند اولفسن. هي اذواق، سيارتين حلوين من داخل.
تعتمد على الأذواق. أنا بالنسبة لي أميل حق داخلية الرام شوي. مساحات التخزين هم كبيرة بالفورد، عندك هني وهناك، وبالبيبان هني عندك درج واحد، هناك عندك درجين، هني عندك درج كبير بعد، بس عبارة عن جزء واحد مو اثنين. أماكن القلاصات. نطلع بالسيارة ونجربها إن شاء الله. أنا قاعد ورا وأقول لكم إنها مريحة ولا لا. الرام يعني واضح إنه كان مريح جدا، ما له داعي أقول حتى. فهني لا يعني في ضيج، إذا هذا قاعدة السايق في ضيج، بس أنا ما قارن هذا بهذا لأن هذا قمار ونص، بس أنا أتكلم عنه بشكل عام حق اللي بياخذ قمار ونص. في عندك مكيف خلفي، مع انه قمار ونص هذه ميزة حلوة، ومنفذ USB، والمنفذ الكهرباء العادي، وعندك الولاعة ما في تايب سي. بس هذا نتكلم عن 2018، يمكن ب 2019 في بعض التغييرات بعد. نجرب السيارات ان شاء الله واقول لكم رايي فيهم، ونشوف راي صاحب السيارة بسيارته وبسيارة غيره. نطلع تجربة ان شاء الله ونرجع لكم. انا اول مرة شفت تجربة سيارة فيها 4 اشخاص. مصورنا عمران، احمد العبد الله صاحب الرابتر، ومحمد العجمي صاحب الريبل نفسه. فبنجرب انا بجرب السيارتين وبقول رايي فيهم، وبعدين كل واحد بيجرب سيارة الثاني ونشوف اذا اقتنع بسيارة الثاني، وناخذ عمولة ونبدلهم ان شاء الله. لا نشوف اذا يعني في واحد يغير ولاءه، مع ان شكلهم واحد موبار واحد فورد، بس بنشوف. يلا شنو تحس الحين اول تجربة لك بالسيارة؟ شنو عندك ملاحظات؟ والله مبدئيا السيارة ناعمة وهادية. المكيف ما اقدر احكم عليه بهالجو، لازم يكون صيف يعني. صح. هذا ما يعتبر صيف. حلو. فيها شوي يعني احس التواير شوي، يعني احس بثقل التواير شوي. طيب. بس بشكل عام سيارة ناعمة وهادية. التواير فيهم صوت خفيف، مو نفس الرانجر يعني الصوت المزعج. حلو. لا صوت بسيط جدا. تمام. تسارع السيارة على حجمها ووزنها انا اشوفها فوق الممتاز. تحس انه في سرعة استجابة؟ في سرعة استجابة، الجير بسرعة يرد غيار. تمام. والقعدة مريحة. حلو. عزل الصوت، عزل الشارع، صوت الهواء، كل شيء تمام. هذا باختصار يعني. فالحين نجرب الرابتر. نجرب الرابتر احسن عشان وانتم تجربون سيارات بعض. اوكي ما في مشكلة. ونشوف رايكم ان شاء الله. هذا التسارع طبعا في 4 اشخاص بالسيارة، يعني لا تعتبرونه التسارع الرسمي يعني، بس يعني اعطيكم نبذة عن التجربة. جربنا الرام تجربة بسيطة، لاحظت ان سيارة ناعمة وهادية ومريحة وايد، دوستها خفيفة، صوت اكزوزها حلو، وباقي الشغلات كلها الساوند سيستم، الكراسي، كل شيء يعني من احلى ما يمكن. والحين بنجرب الرابتر ونخلي اصحاب السيارات يجربون سيارات بعض. شوف انا بقول لك شغله، يمكن هني يكون الشيء الفصال. السياره هذه سعرها الفل 18,000، والرابتر انت تعرف سعره الفل نفسه قمرتين ب 26. يعني فرق 6000 دينار. يعني كلمني من هذا المنطلق، يعني تحس في فرق 6000 دينار بين السيارتين؟ كذي دخلنا موضوع الايجابيات والسلبيات. انا اول شيء راح اقوله ان الشكل اوكي. الشكل بالنسبه لي لا تكلمني بين الفورد وبين الرام. من الشكل الخارجي الرابتر وايد عندي احلى. اوكي. ومن داخل؟ بالنسبه للداخليه انا لو تسالني يا احمد شنو تفضل، اقول لك افضل الداخليه اللي تكون عتره ودفاشه. بس بتقول لي كتكنولوجيا الرام 10 صفر. 10 صفر. اي الرابتر ماخذ ستايل انه دف كذي، عتر، تصميمه، شكله، شاشته، كشناته، هذا شوي يعني. بس هني كتكنولوجيا ماكو مقارنه ما شاء الله. انا ايدك بالشكل الخارجي، انا بالنسبه لي الرابتر بعد، والشكل الداخلي انا الرام. فهني يجيك السؤال، انت لما شريت الرابتر ما كان الرام نازل؟ لا
الحين فرق السعر، هل راح ترد تاخذ الرابتر ولا تفكر بالرام؟ جديد بالوكاله اكيد راح اخذ الرام، لكن ممكن يعني لو واقعيا انا بنتكلم اقدر اخذ رابتر مستعمل. يعني اذا الافضليه بين السيارتين يعني ما زلت افضل الرابتر. ما زلت تفضل الرابتر؟ مو لان هذه احسن او الشغلات اللي مميزه بالرابتر هي الشغلات اللي انا تهمني، الشكل، السسبنشن، الداخليه. قلت لك انا الستايل هذا الدفش يوز لي اكثر من التكنولوجيا، ما اهتم بالتكنولوجيا وايد. فممكن يكون هذا حل، اني اخذ رابتر مستعمل افضله على الرام الوكاله يعني. بس يعني واضح من الكلام انه هو للحين راح يرد ياخذ رابتر، بس لو انه صار الخيار انه سيارتين وكاله بسبه فرق السعر ممكن ياخذ الرام. عاد الحين راح يبين انت راح تصير فورداوي ولا ممكن انت مع الموبر. ان شاء الله نشوف الحين ان شاء الله. يعني ان شاء الله يعني يعجبني انك حيادي بردك صدق. التكنولوجيا بالرام واضحه. اي واضح. بس الحين يبقى انا ما جربت الرابتر، هم انا ما جربته فما اقدر احكم. الحين اجربه وانا بعدين اقول انا اي سياره فضلت. زين شنو الشغلات اللي لاحظت فيها فرق بين سيارتك؟ اشياء واضحه يعني. اكبر فرق للحين ما شاء الله تباديل السياره وايد انعم. يعني اذا بتقارنها بالفورد فرق كبير، يعني لدرجه انك تحس انه في مشكله بالفورد، يعني لهالدرجه في فرق بين السيارتين. سياره ناعمه ما شاء الله تباديلها كانها صالون، هناك لا وايد اجريسيف وتحس بالتباديل. وساعات تحس كانه في لاج بتباديل الغير. والشغله هذه تعدلت وايد بالتحديث الاخير مال الوكاله، وما سووا له ريكول، بس انا اشتكيت بالشغله هذه وقالوا لي انه في تحديث حق السياره وعدلوها، صارت افضل شوي. صارت افضل شوي بس ستيل في فرق يعني. هي يمكن لانها 10 غيار ف يعني تحس بالتاخير. اي انا ما تدوس ترد نمرتين ثلاث. بس سالفه الاجريسيف انا اتوقع انها متعمده يعني عشان الرابتر نفسه اجريسيف. اتوقع كذي، خصوصا على وضعيه السبورت راح تحس انه صدق اجريسيف، يعني فرق كبير. اما بالاسواق العاديه ممكن يكون فرق عادي. الحين ان شاء الله راح نجربها وبين معنا. وصلنا حق تجربه الرابتر. مو سايق الرابتر من قبل، سايق F150 العادي حتى اللي ما في دبل، فاتوقع بعيد كل البعد يعني. بقول لكم رايي بكل صراحه بالرابتر، وبعدين بنخلي صاحب الرام يسوق الرابتر. انا كنت محتار اركب على سيارتي الحزام الاحمر عند حسان، والحين اقنعتني جدا انت بالموضوع. ليش؟ والله حلو بصراحه. ايه والله ما تشكل والماتيريال ماله حلو. خالص قمت البس حزام بسبب عشان السناب. بس في شيء عشان السناب. شوف هذه داخليه الرابتر مثل ما قال لكم فيها شوي دفاشه، وهو عاجبه هالشيء انه يعني في دفاشه بالسياره، وهي اصلا السياره مصنوعه حق الدفاشه. ف النقطة الوحيدة اللي ما نقدر نقارن فيها هي المساحة الخلفية، لأن هذه قمارة ونص فما نقدر نقارن المساحة. وأصلا حتى الرابتر القمرتين والرام مساحتهم متشابهة أتوقع، يعني ما في واحد أكبر من الثاني بشكل ملحوظ. فننسى أن السيارة هذه قمارة ونص ونركز على بس تجربة القيادة والكراسي اللي قدام. جربت السيارة، وريتكم التسارع. السيارة من داخل صوت الاكزوز مقبول، من برا انا كنت يعني مو عاجبني الرابتر بسبة ان صوت الستة سلندر، بس العزم واضح الفرق بين السيارتين. الرام شوي انعم بالشارع، تحس فيه يعني نعومة اكثر. الرابتر تحسه خشن، مو خشن يعني من نفس الرانجلر وكذي، بس لا يعني يعني اذا تقارنه بالريبل تحسه اخشن. تباديل بالرام تحس كأنه سيارة صالون وايد ناعمة، اما بالرابتر التباديل خشنة وايد وتحس يعني دزة بكل تبديله. هذه الشغلات اللي تفرق، بس بشكل عام انا فضلت احس ان الرابتر يعني مقارب حق ذوقي اكثر، في يعني فن شوي.
صدق انه في خشونه شوي، تباديله خشنه شوي، بس انا احس انه تراك يعني صدق. الرام حق اللي يحب الهدوء اكثر والنعومه والسواقه الهاديه راح يعجبه اكثر اتوقع. الحين خلي صاحب الرام يسوق الرابتر ونشوف رايه هو، هل يوافقني ولا يمكن يغير رايه. شكلك ناوي نية على الملاحظات. انت تبي راي بالسياره، انا ما ابي اظلم السياره. بس والله لايق عليك حزام احسان. ها يعني مدلع السبونسر. ها ترى صدفه موضوع الحزام والله، يعني احنا ما جبنا السياره عشان عليها الحزام من احسان، صارت صدفه. جرب تسارعها وقول انا بتحس بفرق. لاحظون الكاميرا تتحرك وقت التبديل لانها خشن. اعطتني احساس ان السياره فعلا فيها خشونه بس رياضيه اكثر، ممتعه في القياده خصوصا بالتسارع يعني. احسن من الرام يعني مهما ادوس عليه او ازيد التسارع ما احس بنعومه السياره الصالون عاليه بالكثير اكثر. انا يعني احساس الصالون هذا، ونخليه شوي يسوقها زياده ونعطيه مجال يفكر بالملاحظات. حطيناه فتشه شوي يجرب السياره اكثر، فاتوقع انك جمعت شوي ملاحظات الحين. في ملاحظات السياره. شنو؟ اولا ممتعه في القياده حق اللي يحب يدوس، يحب اللفات البتوينات، الاوف رود، يحب الاكشن، يحب الاكشن في القياده، جدا ممتع. الشغله الثانيه حبيت الكرسي جدا مريح، اكثر مريح من الرام، وحتى مستوى القعده مع طرف الباب مع التكايه على مستوى واحد مريح. هذه ملاحظات يمكن يحسونها عاديه بس هي مهمه، لانك اذا تقعد فترات طويله نفس السفر ما السفر، اذا قعدتك مريحه ما راح تتضايق. في خشونه طبعا مو مثل الرام، في السسبنشن ماله شوي اخشن من الرام وايد، في فرق. تبادل الجير مالته حلوه ممتازه يعني، خصوصا اللي حق بيعيش لحظه الوضع الرياضي او السبورت مود راح يستمتع اكثر من الرام. زين السؤال الجوهري الحين، لو كان هذا بسعر الرام شنو بتاخذ؟ اكون معك صريح؟ ايه راح اخذ الرام. الرام؟ يعني قناعة ذاتكم والله يعني. ولا هو بس انه بالنهايه كل واحد يبحث عن شيء مريح. الشغلات الموجوده بالسياره هذه او هذيك وهي تناسبه اكثر، وانا شغلات يعني الموجوده بالرابتر تناسبني اكثر. هذا معناته بس ان بشكل عام ممكن لا الناس يختلفون. هذا معناته ان كل واحد شاري سياره وعارف شنو شاري. في ناس يشتري السياره ويستكشفها بعد ما يشتريها وتلاقيه ما يعني خلال شهر ولا هذا يبيعها يقول لك ما عجبتني. بس مبين عليهم ان كل واحد شاري سيارته عن قناعه ومسرج عنها عدل. مبين ربع السيرش انتم مسرج عدل صح، انت مسرج 100% مسرج عدل. فاللي يسرج ويطالع فيديوهات يشتري سياره عن قناعه صدق، يعرف عيوبها وايجابياتها كلها قبل لا ياخذها. واضح انهم يعني كل واحد مقتنع بسيارته. والله يبارك لكم بالمواتر ان شاء الله، وان شاء الله نسوي تجارب يعني نفس هذه. الحين وقت الغداء بصراحه يعني الصف احنا اليوم والله صورنا وايد، سيارتين يتعب والله، اول مره اجرب يعني لقطات هني لقطات هناك. الله يعطيكم العافيه، وتابعونا بالانستغرام لان من الشهر الجاي بدايه الشهر الجاي راح اسوي مسابقات ان شاء الله بالانستغرام. يمكن تكون تليفونات، كاميرات، مسابقات تعتمد على اسئله من فيديوهات اليوتيوب. فاذا انت مطالع الفيديو هني راح تعرف تجاوب وتدخل السحب ان شاء الله. كلكم ضيفوني بالانستغرام، عندنا فقرات بالانستغرام، بيع سيارات، قطع غيار، اسئله واجوبه، فيديوهات وستوري، تغطيات يوميه اكثر من اليوتيوب. نتشرف فيكم كلكم، والله يعطيكم العافيه.